قل له يا محمد. شوفوا هذا اللي هايط علي، ورب الكعبة حطيته ببالي. احفظوا لي اللبسة مالته، هاي الشفقة وهذا البادي، انا علمك وربي. هلا وشوفوا هذا الثاني، هذا هماتين احفظوا لي اياه كلش زين، وحفظوهم وشوفوا ايش راح اسوي بيهم. يا محمد يا رب سلاح كون بي خير. قل له حلو اوزي، حلو حلو حلو. صوت ولك، تعال تعال ولك يا محمد. هو نفسيته دبلع عليك، تهايط على ريمو، ابلع من عمك ريمو. ولك اوه team كامل، ما اعوفكم وربي، لو مو team لو 100 ما اعوفكم. تعالوا احلى كلات، تعال ابلع، اقعد ولك اقعد اقعد. احلى تدبيله لعيون جماعة اللايكات والاشتراكات. ولك اوه هنا بالعمارة. هلاو شو اسمها؟ نبع، نبع قعدي حبيبتي، تعال بالسكين يلا. ولك هنا قدامي، تعال حبيبي بالنفاخة ابوشلك، ووحدة ابوشلك يعني. وينه؟ شنو هذا؟ وين راح؟ هذا ابلع، هذا وينه؟ نفسيته نفسيته الهايط علي. يلا جيب لي بستيك، وهاي المرة راح ارقص، تمام؟ يلا هاي المرة الثانية قتلتك يا اخي، لا تتحداني لان كل ما اشوفك اندمك. يلا ورب صدق ندمت هذا. يا محمد هنا team، انزل انزل انزل. ولك وينهم؟ 3 مدري 4. شنو هاي عدرج؟ ولك هديته، ابلع هو نفسيته. ولك كم مرة قتلتك ورب الكعبة شبع هاين وكتلات. شباب هديته عبالي تنوك، والله عفته صاحبي نوكي. صوت فوق، تعال ابلع. هذا الثاني ابلع. هذا شباب قلت لكم احفظوه، هو نفسيته من عمار ريمو. بلع حبايب قلبي، لا تقصرون لا بال like ولا بالاشتراك، هذا المقطع حلو فلا تقصرون لا باللايكات ولا بالاشتراكات.